إتو في القرن الكم هسع؟ نحن في القرن ال22 يا جدي. كم؟ 22. وفي القرن ال22 في ناس لابسين كاروهات على الله كده يعني؟ هي دي على الله، دي ملاية عندهم قصرت كده قام تموها بكيس المخدة يعني سواها هو عراق وسروال. انتوا في القرن ال22 ده ان شاء الله اتطورتوا وتقدمتوا وحضارتكم مشت قدام وبقيتوا عندكم مطارات وكباري وطيارات. الكباري كيف؟ الكباري؟ الله يهدي الذي المحرجات. والله الحمد لله أن عندنا 4 كباري. يا هنا خليتوا لنا متى؟ كتر هي من الزمن ده. والله يا حين قدر ما حاولنا نزيد نبن حسي في واحد يمكن يسقفوه زنكي والله حاجة بيتم كله. والتعليم كيف؟ مجاني ان شاء الله. لا لا لا، التعليم ده اسكت خلي ساكت، ما بندفع اي حاجة، بس شفت حق الكتب والكراسات والادراج وبنضرب المدرسة جير وبندفع sharing كده بنزيد مرتبات الاساتذة، يعني ما في حاجة دافعه الحكومة، الحمد لله تعليم مجان والله ما في كلام. سامح، والمطارات عملتوه كم 20 ولا 30 ولا كم مطار؟ واحد الثاني ونص كده، 1.5 بس والله النص ذاته هسي راح اظن النص ذاك. الزراعة ان شاء الله عاد البلد خدرتوها وانتجتوا وبقيتوا تصدروا العالم ده كله. الزوال الزراعة دي اسكت خلها ساكت ويطينا فاضية والله الحمد لله الحمد لله، مطر تصب وتروح دول بحبشها ما في الواقع زي ما هي. وكاس العالم فزتوا كم مرة؟ تيجي ده مخرف والله هنا. كاس العالم ما انت قايل شنو؟ كاس العالم ده الدول اللي حوالينا خشوا والله كتار، وانتوا والله احنا ولا دوري ال 42 اظن ما خشينا، ما في حاجة. تصفيات ما تصفيات شنو والله، احنا كوباية شاي ما نصفيها، ما في والله ما خشينا.